الرصافي يمتى سوى تمثال؟ لما كتب كتابا ينتقص فيه من رسول الله. ايش تلقى ببغداد؟ تلقى ببغداد تمثال ايش قدش كبر اسمه تمثال الرصافي. جيد شاعر يا اخ رصافي، انتم مش عندكم ويا المبدعين؟ ما عندي شيء. الرصافي فد واحد تافه ووضيع، اهو هم رجعنا نهوس على الوادي. اي والله. الرصافي يمتى سوى تمثال؟ لما كتب كتابا ينتقص فيه من رسول الله. ألف كتاب ينتقص به من رسول الله. من ألف الكتاب؟ قالوا له أنت تستاهل تمثال. هذا مثل من؟ مثل نجيب محفوظ. نجيب محفوظ انطوه جائزة نوبل للآداب، ليش؟ لأن كتب رواية يستخف بها من رسول الله. أنت ايش تتصور هاي قضية اعتباطية؟ لما يصير نجيب محفوظ الوحيد بالعالم الإسلامي ياخذ رواية نوبل للآداب، ليش؟ لأنه كتب ضد رسول الله. ليش؟ لأنه أنا شكو واحد يشتغل ضد رسول الله أنا بخدمته. هاي فد قضايا هواي مهمة بالمناسبة، هواي مهمة. يمجدون التافهين، شعراء تافهين يجيبون يسوون كل واحد دماغه قدش كبره ويكبرون بهم.